فيديو غرفة العمليات الدعم السريع كما عرضه المهداوي يوم الخميس الماضي، وهو الحقيقة لا يكشف إلا جزءا صغيرا من جبل الجليد. أما في غرف أخرى لا تصل إليها الكاميرات فما يجري أخطر وأفظع وأكثر قسوة وعنف تجاه مواطنين، تجاه مغاربة. هذا يقع والقانون لم يخرج بعده في الغرفة الثانية، ما زال موجود في الغرفة الثانية. ومن العار أن يخرج هذا القانون الذي فصل على مقاس هؤلاء الأبطال الذين شفتهم في هذه غرفة العمليات، وهم صحفيين لا تربطهم بالصحافة أي رابط. ننتظر من النيابة العامة فتح تحقيق فيما رأيناه وما سمعناه في هذا الفيديو، نوايا، أوامر، اقتراحات بالتدخل في عمل أعلى جهاز قضائي في المملكة، والنظر في صحة وأبعاد الابتيمو، هل وصلت أم لم تصل، تدخل لدى النيابة العامة، ما نفذ منه وما لم ينفذ. ننتظر من النيابة العامة أن تتحمل مسؤوليتها الكاملة. الصحفيين مواطنين ماشي فوق القانون ولكن ماشي تحت القانون. ننتظر من مجلس المستشارين تجميد النظر في مشروع قانون المجلس الوطني للصحافة، لأن مرامي وزارة بن سعيد ظهرت وأهداف المدافعين عن هذا النص أصبحت جلية، ولا داعي للاختباء وراء الشعارات. بن سعيد ووزارته وحزبه يجب أن يدفعوا الثمن السياسي لهذا اللعب غير النظيف في بيت الصحافة، اللي هي الصحافة جزء من الديمقراطية وجزء من الاختيار الديمقراطي. لقد دخل الوزير المقاول إلى السجلات السوداء لكتاب انتهاكات